Le plus important معناها ال réaction صارت، وال réaction ما لازمش تقف هنا، يلزم victoire ورا victoire. هذا هما جمعيات الكبار، معناها يعرفوا كيفاش يربحوا. يلزم تجيب ثلاث نقاط من تونس وتربح في بلادك. Le plus important انه عندنا ماتش جاي توا ناخذوا فيه ثلاث نقاط. ماتش اليوم عرفنا كيفاش نجاريو ماتش 90، عرفنا كيفاش نمصوا الضغط نتاع ال Club Africain. Le plus important ثلاث نقاط، الحمد لله. Bon، نلعب انا ولا يلعب غيري، le plus important جمعية تمشي. Vu خرجت من قريب كبيره، معناها الماتش هذا ما كنت مانيش متواجد مع l'équipe، معناها دخلت مع المجموعة وبشويه دوايات بشوية واحد حاولت نعاون باللي نجم. الحمد لله تشوف صوت الواحد كيفاه. Le plus important ثلاث نقاط، عرفنا كيفاش نجاريو ماتشونا. على المستوى الشخصي ان شاء الله ديما واحد يعطي ال plus للجمعيه، ان شاء الله ديما يكون حاضر ويكون parfait في اي وقت ممكن ان شاء الله. l'Étoile جمعية كبيرة بتاريخها، ولاية كامله، معناها ان شاء الله العام الجاي نكونوا في مسابقة افريقية وان شاء الله نشرفوا البلاد ان شاء الله.